السلام عليكم وصحة فطوركم. الحلقة تاعنا اليوم على الزواج في الجزائر. الزواج تاع بكري كان ساهل من جهة التكاليف، كانوا يتزوجوا بنسخة تاع مصحف، خاتم تاع حديد ولا تاع فضة، بشكارة تاع سميد، كاين حتى اللي يتزوج بدعاوي الخير. يا ابني الزواج رباط مقدس، ما يجمعه الله لا يفرقه انسان. mais كان صعيب من جهة ال suspense، المفاجأة، تقدر انت تكون مسافر وتجي تلقاهم زوجوك وانت الاخبر، وكاين وين كي تزيد طفلة يسموها باسمك، par exemple تزيد بنت عمك يقولوا هذه نخلوها لوليد عمها. دوك يا وليدي راك كبرت وغنصارحك بهذه الحقيقة. غير خير الحاج ما تقوليش برك بلي ماكش بابا. لا واش مانيش باباك، هذا باباك. الحمد لله يا ربي. تعرف بنت عمك بالقاسم؟ كيفاه بنت عمي؟ تربينا كيف كيف، كبرنا كيف كيف، اختي هذه. ماشي اختك، مرتك هذه. كيف مرتي يا الحاج؟ اختي كبرنا كيف كيف. مرتك هذيك كي كنت صغير عربناها خلاص. الحمد لله يا ربي كي بدات تروح العادة هذه. خرابي يا خرابي يا خرابي. même كي تعجبك وحده بنت فاميليا وتحب تهضر مع داركم عليها، الحاجة الاولى ال sujet تاع الزواج مع باباك بكري حرام، والحاجة ال deuxième لازم تقول ليماك، يماك تقول لباباك وانت صبر. يما عم بالك بلي نور الدين حبيبي يتزوج. مبروك عليه. وسمير ثاني يتزوج. مبروك عليه. اسماعيل تزوج. مبروك عليه. كمال هذاك اللي كنا نلعبوا بكري بالو كيف كيف. ثاني تزوج. مبروك عليهم. والله تزوجوا كاع صحابي وانت تجي عم بالك. ربي يهنيهم يا وليدي. بصح في وقتنا ال contraire ولات سهلة باش تلقى عروستك، ولات سهلة ثاني وماشي حرام تهضر مع باباك في ال sujet تاع الزواج. الحاج عم بالك بلي ديتها الحاج. شكون هذه؟ هذه بنت وحده بنت فاميليا يا الحاج الله يبارك، واقيلا نونجاجيو ان شاء الله يا الحاج وفيها زواج وعرس. وين عرفتها هذه؟ وين عرفتها؟ في الفيسبوك. وسقسيت عليها؟ يا الحاج وش تسقسي عليها يا الحاج؟ تدخل لل mur تاعها، شوف شوف les amis عندها غير البنات، ال mur تبارطاجي غير الفيس تاع الدين القران، تقول تبارطاجي غنى والو، بنت فاميليا à fond à fond يا الحاج. يا ولدي روعه. تخاف غير في la fin تاع الحكاية يخرج لك faux profil. بصح صعيب من جهة التكاليف، خاطر حنا العرس في وقتنا يوصل 60 80 100 مليون، حتى des fois تحس بلي مواليها حبوا يبيعوها ماشي يزوجوها الطفلة هذيك. حنا يا وليدي طالبين غير هنا، ماناش طماعين. الحمد لله يا ربي الحمد لله. bien sûr حنا الطفلة نحبوها تكون مهنية، هذا ما كان. هذاك ما هنا كاين شي تفاتف شي bricole خفيف لازم نتفاهموا عليه. معليش معليش bien sûr من حقك. معليش هو bien sûr bricole وعلى الناس. بسم الله. صداقها 40 مليون، دارها وحدها لا اسماء، تشري لها طوموبيل باش تجيني كل يوم. الاخرانية كل عام تروح دير voyage في كل بلاد باش ما تقنطش. هذا كاع bricole. bricole خفيف يعني. هذا كاع طالبين العافية. ومنك بصح حبيبنا. غير قاردي بنتك عندك. خاف ربك يا ظالم، خاف ربك. خلاص خلاص. عنده الحق شمس الدين نهار قال هكذا. ما تزوجش بها، النصيحة تاعي خليها وبالك تغلط، ولو يتصلوا بيك وتقول لك راني نقصت لك السومه ما تديهاش، باطل ما تديهاش. ومن بعد كي تبور الطفلة يقول لك سحروها. با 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 يا بنتي واش نقول لك، راكي مخده تبعتك التبعة والعين. عجب l'Afrique والله غير عجب. وباش ما نلوموش غير بيت العروسة، يمات العريساني كي تروح تخطب له اللي تشوفها ما تعجبهاش، شغل حاطه وليدها هذا ولا ما على باليش. وليدي نهار زاد كي الببون. وكاين وين هو يلقى الطفلة وترضى عليه ويرضى عليها، بصح يماه لغاية في نفس يعقوب ما تقبلش. يما وليدي وش رايك في سعاد جارتنا؟ كون سعاد هذيك سوسو سوسو سوسو. وش بيها؟ ما نعرف، عجبتني هكذا، بنت لي بنت فاميليا وكذا، بالك نروحو نخطبوها. انسى. وعلاه؟ انسى، ما ارتحت لهاش، انت بنادم ربي ماشي مرتاح لها. بصح علاه هاي تبان شغل بنت فاميليا، ناس ملاح، باباها نعرفوه من بكري كبرنا كيف كيف. يا وليدي قلت لك انسى، ما ارتحت لهاش. كاش ما شفتي فيها défaut ولا؟ ما شفت والو، قلت لك هاي بنت خالتك. ما حبيتش بنت خالتك، هاي بنت عمتك. يا سيدي نقولوا سهل ربي وراح تتزوج. الحاجة الاولى الفاميليا يجوك 6 شهور قبل العرس، تحسو camping ماشي عرس. الحاجة ال deuxième تعرض 200 واحد يجوك 20 مليون واحد، خمول الكراسة، خو دي جي والصامت كاع فيهم خمول ال bâche. malgré ça تدخلهم عندك وتوكلهم وتقوم بهم وكلش ويمنشروا فيك. اسمح لي هاك. حاشا نعمة ربي. انا ما فهمتش حاجة، عنده 10 سنين هو يحشر يدير لك شوربة بطعه شعل في ميجان واحد يا اخي حالة. وكي تعرضهم ويجيبوا لك ال cadeau يكبروا لك غير الكرتونه، تلقى 40 مليون Algérien متفاهمين كاع على cadeau واحد. هكذا وصلنا la fin تاع الحلقة تاعنا تاع اليوم. اللي راح يتزوجوا كل شيء مبروك ان شاء الله، واللي مثلوا ان شاء الله ربي يكتب لك الزوج والزوجة الصالحة. انا ما بقى لي غير نقول لكم ربي يجمعنا في ساعة الخير ان شاء الله، وصحة سحوركم وسلام.